اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمله اكله سمك حلوه كده. معايا هنا سمك بلطي، جبته ونضفته اهو، ده هشويه. جبته كده، فتحت بطنه وغسلته كويس. بصوا ده البطروخ بتاعه، سبته ايه بعد ما غسلته كويس، سبته في قلبه كده اهو، عاملاه كله نفس الحاجه كده. وده السمك اللي هقليه، نضفته برضو قصقصته كده كويس. ومعايا هنا بسارية او سردين بقى صغنن كده. بص نضفت برضو بطنه يعني اتك عليه كده، بطلع بطنه وبغسله كويس. نضفته كله وغسلته كويس وسبته يتصفى. وبرضو السمك نفس الحاجة. هنا بقى ايه، احنا هنعمل حبة مقلي وحبة ايه صينية. فهنا معايا الصينية دي، معايا بصل وطماطم وعود كرفس وفلفل. وهنا دقة توم على فلفل برضو، هاخد حتة كده منها هنا في الصينية دي كده اهو. وهعصر برضو ايه ليمون كده. هركن بس كده دلوقتي اهو. وهنحط برضو حبة كمون، حبة كمون كده، وحبة ملح كمان عشان الخضار ده يتبل، والسردين كده يتبل، او البسارية بقى. على فكرة القيمة بتاعتها الغذائية عالية جدا. وهمسك بقى ايه كله كده، ادعكه الاول في بعضه، الثوم مع البصل مع الفلفل مع الطماطم كله كده اهو. وهنزل بقى ايه بحبة كده واسيب حبة. الحبة دول هنقليهم اهو. هركنه بقى ايه دلوقتي كده يتبل شوية كده. هشطف ايدي بس ونرجع اهو. بقى يا حبيبي معايا هنا دي بصلايه وطماطمايه مخرطاها، وعود برضو كرفس. وهنزل برضو عليه حته فلفل على توم كده. وهنزل بحبه كمون، حاجه بسيطه كده ايه مش كتير. ورشه ملح بسيطه كده. وهنمسك بقى هدعكهم برضو ايه بنص ليمونه كده. هعصر عليهم ايه الخلطه دي كده نص ليمونه، دي عشان السمك المشوي اهو. هدعكها بس كده حلو. هشيل بس ده دلوقتي كده عشان تشوفوا بس كده حلو معايا. همسك بقى ايه السمك اللي انا هشويه ده كده، احشيه كده اهو. هحشيه كده حلو اهو. الخلطه دي خلي بالكم بتديله طعم حلو جدا اهو. هحشيه بقى كله ونرجع مع بعض اهو. بقى يا حبيبي هاخد برضو ايه من الخلطه دي التوم اللي على فلفل ده اهو، هاخد حبه كده واسيب الباقي كده. واحط برضو حبه ملح كده، يعني اظبط بقى حدقه حلو. وهنزل عليه برضو بكمون. وهعصر بقى ليمون كده عليه عشان نملح بقى السمك اللي هنقليه اه. وصلوا بقى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام اه. هدعك بقى كل ده كده حلو. حط بس حبه كمون كمان بس كده. ما نكترش برضه عشان ايه مفيش حاجه تمرر مننا. همسك بقى السمك ده كده نضفه طبعا كويس اهو. وهحشي كده اهو. هحشي ايه كده حلو السمكه كلها كده. هحشي كله بقى ايه ونرجع مع بعض. واللي هيفضل هرشه على وشه. خلاص بقى انا ملحت بقى السمك اللي هيتقل اهو. وطبعا ده تبلناه برضو وظبطناه مع بعض. هنمسك بقى ده بصل هنعمله عشان رز الصياديه. انا ولعت على الصينيه اللي هشوي فيها. هروح بقى على البوتاجاز نشوي ونعمل ايه الميه بتاعت البصله بتاعت الرز اهو. بقى يا حبيبي خلاص انا حطيت بقى ايه الصينيه دي تسخن حلو كده عشان ايه نشوي عليها ايه السمك اهو. هرش بس رشه رده كده. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. تبله حلو كده من بتاع كله السمكية، كنا غلفها كده حلو ايه بالردة بتاعتنا كده الحلوة دي.
طبعا النار عاليه خالص، على اعلى نار. خلي بالكوا السمك المحشي ده بيبقى طعمه حلو جدا ومبطرخ وجميل. طبعا ما ترميش البطروخ بتاعه، حطيه في قلبه كده بيبقى طعمه حلو جدا. اهو لازم ايه اظبطها كده ايه بالرده حلو، عشان ايه تبقى تتشوى كويس معايا. ده لو حته كده ايه عملت مني هظبطها برضو. هعمله كله بقى ايه ونرجع مع بعض. هو بقى يا حبيبي حطيت حبه زيت عشان الرز. هننزل بقى ايه عليهم بالبصله دي كده، واحط برضو عليهم رشه ملح كده. رشه ملح كده بسيطه عشان تخليه لونه حلو كله كده. وهنا السمك اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو بصوا اهو بصوا بقى ايه اتشوى حلو كده من الناحيه التانيه، والرز البصله تاخد لون معايا ونرجع مع بعض. اهو بقى يا حبيبي بصوا السمك اتظبط اهو من فوق ومن تحت، اتشوى كويس جدا. هنطلعه بقى اهو. وريحته والله زي العسل. اهو وده بصوا هنا البصله اخدت لون كده حلو معايا. هنزل عليها بقى بايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل عليها ايه حبه سكر كده، متخافوش من السكر ده بيديله لون حلو. اهو بس هقلب بس فيه كده حبه. هطلع بقى بقيه السمك واقلب بس السكر كده شويه ونرجع مع بعض. اهو بصوا حبيبي بقى البصله ايه خدت اللون اللي احنا عايزينه ده كده. هننزل عليها برضو بحته توم على فلفل كده. نصلوا بقى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. يشموا بقى الريحه ايه، الريحه قلبة الدنيا والله. وبصوا هنا البوتاجاز اهو انا لسه ما نضفتهوش ولا حاجه. مكان الشوي والله ما في اي حاجه، زي الفل اهو، ولا اتحرق ولا اي حاجه. انا ما لمستوش لسه مطفيه عليه حالا اهو. اهو السمك اللي احنا شويناه مع بعض زي الفل اهو. تقريبا بس كده ايه التومه كده مع البصله. وهنزل ايه بالعقد بقى الميه بتاعي المظبوط. وهسيبه بقى ايه يغلي حلو قوي اهو. هسيبه بقى ايه يغلي حلو، ونرجع بقى ايه نعمل حاجه تانية مع بعض. اهو بقى يا حبيبي هنزل بقى بالرز. ظبطت الملح بتاعه. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا ميه لونه حلو جدا الميه اهي مظبوطه اهي وزي الفل اهو. اديله تقليبه بس كده. طبعا ظبطت له ملحه وهغطي بقى عليه يستوي. اهو بقى يا حبايبي خلاص احنا عملنا الرز. هنعمل بقى ايه حبه فلفل ايه بالصلصه كده. بسم الله. حطيت حبه زيت صغيرين كده، وقطعت كام قرن فلفل كده اهو. عشان بس ايه تشويحه حلوه كده ايه مع الزيت. ياخدوا بس تشويحه كده ونرجع مع بعض. اهو بقى يا حبايبي خدنا تشويحه كده مع الزيت، تحميره بسيطه كده. هنزل عليه ايه معلقه ثوم برده كده على الفلفل اللي احنا كنا دافئينها دي. هنديها تشويحه برده كده مع بعض كده اهو. اهو يا حبيبي هنزل بقى هاخد معلقه خل كده. وهنزل برده بالطماطم دي كده، طماطم مضروبه. واظبط لها بقى ايه رشه سكر بسيطه كده عشان بس الحموضه بتاعت الطماطم. حاجه بسيطه كده عشان ايه ميبقاش فيها حموضه يعني. واظبط لها الملح.
واحط لها رشه كمون برضو، حاجه بسيطه برضو كده، على سن المعلقه كده. هسيبها بقى ايه تتسبك كده حلو مع الفلفل ده وتستوي، تظبطوا مع بعض كده. بس كده يا حبايبي. وادي الرز اهو على النار شغال اهو. سيبوا بقى ايه يستوي على راحته، ونروح بقى على الرخامه ايه نملح بقى ايه نبدر السمك وحبه السردين اهو بقى يا حبيبي. هملح بقى ايه السمك المشوي. هنا حطيت دقيت توم على كام فص توم بقشرهم كده، يعني غسلتهم كويس، وقرن فلفل، واحط ظبط ملح وكده، وحبه كمون، حطيت حبه كمون كمان، وهنزل بالليمون كده. وانا طبعا ايه عصرت ليمون عليه لما طلع اهو. وهنزل برضو ايه بالميه دي كده، وادوب بقى الملح كده ايه حلو، وانزل بقى على السمك ده. تظبطي بقى ايه الملح، اظبط الملح كده وانت تظبطوا الملح بتاعه عشان يبقى ايه الحياء بتاعه حلو، ما يبقاش عادب يعني. انزل بقى ايه اشربه كده، وهجيب له حبه ميه كمان. بقيه الملح اللي تحت ده كده ايه هدوبه برضو عشان السمكه تشرب كده من الميه بتاعتها. طبعا احنا حاشينه، بس انا والله كانت ريحته قلبة الدنيا وهو بيتعمل، وهو كده كده هيشرب بقى من الخلطه دي وهيتظبط وهيبقى زي العسل اهو. بس هسيبه بقى ايه كده مع ميته كده، وهنبدر بقى ايه سمكنا ايه بالدقيق اهو. اهو بقى يا حبيبي هنبدر بقى ايه بصوا البسارية دي اهي في الدقيق كده، هبدرها كده ايه واركنها. دي انا حطيت له حبة ملح وحبة كمون، رشة كده يعني نتبله برضو ايه الدقيق كده حلو اهو. هبدره كده واحطه هنا. وطبعا البسارية اللي انا عملتها في الصينية دي، انا مسكتها بقى ولعت عليها النار من فوق كده، استوت يعني. يعني وطيت عليها خالص، شربت بقى مع الطماطم والخلطة اللي احنا عملناها دي. وبعد كده حطيتها تحت الشواية بس ايه شوية كده تاخد لون يعني، عشان ايه هما مش كتير عشان ما تنشفش مني يعني اه. هبدر بقى انا السمك كده كويس ونرجع مع بعض. اهو بقى يا حبيبي حطيت الزيت سخن، وهنزل بقى ايه بالبسارية دي كده نقليها. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. اهو عن الطاسة، والطاسة التانية ايه تخلص عن التانية. بعد كده نقلي بقى ايه البولت مكانها يعني. اهو بس بقى ايه يتقلى حلو، لما يتقلى كويس كده ايه نرجع مع بعض. اهو بقى يا حبيبي خلاص خدت اللون اللي احنا عايزينه اهي، بقت مقرمشه وجميله. اطلعها بقى اهو. وصلوا بقى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. وهنحط بقى كمان طاسه اهو. ننزل الطاسه التانيه كده، هقليهم انا الطاسه التانيه دي كمان، وهرجع بقى ايه نقلي البلطي مع بعض. بصوا بقى يا حبيبي اهو في نفس الزيت اهو، بسم الله الرحمن الرحيم. هنقلي بقى ايه البلطي كده اهو. نسيبه بقى ايه يتقلى على راحته كده، ما كترش برضه في الطاسه كده، يتقلى ونرجع مع بعض. اهو بصوا يا حبيبي انا خلاص قليت اول طاسه اهي بس زي الفل اهو، وحطيت بقى الباقي كده، وهنكمل ونرجع بقى نقدم الاكل مع بعض. اهو بقى يا جماعه خلاص خلصنا اكلنا دي، صينيه البسارية اللي عملناها مع بعض جميله اهي، وما خدتش اي وقت، عملتها بس سويتها من على البوتاجاز من فوق وحطيتها تحت الشاشه عشان نسيت اقول لكم واحنا ايه بنعمل الفيديو مع بعض.
وعملت طبق سلطه خضراء كده. وده الفلفل اللي بالطماطم هيعجبكم جدا وبيبقى طعمه حلو قوي. ولو عايزين كمان تحطوه على السمك المقلي ده يبقى حلو تحفه، بيبقى حلو جدا. وده الرز اللي عملناه مع بعض. والسمك المشوي اهو المحشي جميل هيعجبكم ان شاء الله، جربوه. ودي بقى البسارية اللي انا قليتها، بصوا مقرمشه ازاي، هتعجبكم. وطبعا احنا منضفينها من جوه وكل حاجه زي الفل. والسمك المقلي واكله حرشه كده، وتفضلوا معانا. ولو عجبكم بقى يا حبايبي الفيديو ما تنسوناش بالاشتراك اللي مش مشترك، وخدوا كده جوله في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه.